راه المغرب كاليفا وراه المغرب عادل Coupe عادل d'Afrique وراه عادل الاندية غادا مزيان. شوف، ماشي bizarre على سي محمد بودريقه، حنا كنعرفوا دري ديالو هادشي ديالو. كي يعطي des déclarations ديما، ماشي à sang-froid، كيكون هادي، شحال من استقاله، هادشي كنعرفوا. على انا والله ما جاتني عجب هاد les déclarations هادشي. عادي، أنا عادي. ما جاونيش عجب لا، ولكن أنا. السي زكريا ولكن اللي بغيت ce qui est grave. اللي بغيت تقول سي محمد بودريقه هو خاصو يت concentra على الفرقه، على ال club، على ديها في فرقتك. خاصو يتقابل في الرجاء. حل خاصو المشاكل لانه ديالو. الرجاء دارت un bon départ، وكيف قال الحاج راه كلشي باقي vague. باقي الكرة. الا كنتي م concentré على هاد les 4 ولا les 5 ماتش اللي بقاو عندك، راه كون على يقين ودير لنا بأنك واحد تقدر دير projet ديال championnat. واحد عامين ولا 3 سنين. سنين من دابا خدم فيه. خدم فيه. راه من دابا خدم تبارك الله فيه. غتحل، راه كاينين بزاف ديال الحوايج، بزاف ديال الاوراق غتحل، يخدم فيهم ويقاد الفرقة وي solder مع الناس. وهادشي ما حنا ما عندنا حتى شي ما عندنا حتى شي علاقة به ديال هادشي ديال la fédération. حنا كنهضروا على فرقتنا، واخا حنا محللين neutres باش نكونوا واضحين. ولكن هضر عليها. فرقه normal. خاص انت الرجاء الرجاء راك كنتي في الرجاء، ولا ما هضرتيش على الرجاء شكون اللي يهضر هنا؟ المشاكل اللي في الرجاء هي خاص تكون عندها المام من طرف سي بودريقه، فهمتيني؟ اما هادشي ديال la fédération هادشي ما غيزيد والو، وكيف قلنا ال championnat راه باقا ما واخا ما نهضروش على l'entourage ديال السي بودريقه. وراه هو خاصو يعرف هو. لا، انا بالنسبه لي، شوف، الاصدقاء هما اللي كيكونوا sages، هما اللي كيجيو. بحال مثلا الصديق ديالي بودريقه نجلس معاه، نهضر معاه، صاحبي. لا السي بودريقه ما تزربش. OK، à tête froide، à tête froide، بغيتي دير هاد déclaration عندك ها les conséquences، على حيت ما يمكنش. c'est sûr بان بودريقه كاين ضغط ديال النتائج، ضغط كيف قال السي عادل ديال المسائل الماديه، كاين ضغط ديال بزاف المشاكل مطروحه، كاين ضغط. ولكن يجي بحال مثلا في ساعة ويديروا déclaration، خص الناس l'entourage ديالو اسيدي stop، عندك التاني وهذا، حيت الفريق دابا، فريق الرجاء، ماشي هذه هو الظروف اللي خصو يعيشها دابا حاليا. دابا حنا في مرحلة صعيبة في فريق الرجاء دابا حاليا. شنو خص؟ بزاف، كلشي يتجمع ورا الفرقه. انا بالنسبة ليا حتى الجامعة دابا حاليا، هاد البلاغ اللي كان ديال الجامعة ما غاديش. واش بيني وبينك واش غادي يحل شي مشكل؟ ما يحلش مشكل. انا بالنسبة ليا يجلسوا. ودابا انا نجيك من الاخر الحاج، واش دابا السي بودريقه كون كان كيف قلتيها sang-froid، راه عين راسو، راه هو président ديال la fédération، راه هو par intérim، مين كيمشي la fédération راه كيولي هو الرئيس. راه بحال انا عيرت راسي، فقت مع الصباح انا زكريا عيرت راسي، سي بودريقه زكريا عير عبو. peut-être كيف قلتي الحاج عليه ضغط كبير اللي هو النتائج، كيف ما كنقولوا كاينه واحد المشكل اللي هو مادي، اللي هو راه عارف بانه كاين مشكل مادي. كنظن بان هذه الامور، والا كان un projet sportif à long terme، سي بودريقه راه عنده 4 سنين في الرجاء، راه يلاه دوز من عام، راه باقي ليه 3 سنين، ي préparer un projet pour l'avenir. راه عنده تبارك الله اللعابه، عنده المدرب اللي يقدر يدير ليه هادشي، يقدر. شوف les dettes اللي عند الرجاء دابا حاليا، كنقولوا plus ou moins كما entre parenthèses des dettes énormes. لا لا، les dettes دابا حاليا بودريقه الا توقف كيفاش غادي تحل المشكل ديال الرجاء؟ انا بالنسبة لي شي ترجمه، علاش قلت لك الظروف ما مساعداش الظروف. انا باغي بان يكون واحد التوافق ويعيطوا لي وتكون واحد هذا ويكون هذا الشيء. بالنسبة لي الشيء المشكل اللي كطرحوا في راديو مارس، اللي كيعيطوا على الناس، وكاين هذا في حد ذاته، هذا راك شوية كتهبط شوية ديال تا بنادم كيعبر. كيعبر. كيعبر وكيخوي وكيتصنت لهذا ويتصنت الاخر، على الاقل بحال بنادم كيتفش شويه. والله الا عندكم الحق، خاص بودريقه يبقى باش يحل المشاكل اللي كاينه في الرجاء ويجيب يخلص الناس ويجيب موارد مادية ويلقى الحلول للرجاء البيضاوي. يعني كيف قلنا لا توقف. والناس اللي معاه تحاول ت orienter le positif. Exactement. Le positif. راه انت عندك cellule، عندك cellule، عندك attaché de presse. اكثر من بودريقه. الا تسمع البوصيري، ويلي، بوصيري ما هو اللي كيدير العافيه، هو اكثر منه، هو اللي هو بدا بكري بوصيري، بدا بكري. شوف. Normalement بوصيري بالحكمة ديالو، بوصيري انتم كتعرفوه اكثر مني، ياك؟ دوز كاع les présidents الكبار. دوز la période dorée ديال الرجاء، صافي. Normalement البوصيري بالحكمة ديالو، بالتجربة ديالو، كيعرف comment ça se passe، وهو اللي كيزيد يجهل عباد الله بالتصريحات ديالو، ها هو هنا، ها هو هنا، ها هو هنا، quand même بوصيري. ما عنده حتى شي واحد يجهل، عرفتي علاش؟ حقاش راه النتائج هي اللي كتخلي بنادم هو فرحان. كانت كتربح حتى واحد ما كان كيهضر. راه قلت لك كاين ضغطات. سي عادل، شوف، واش ما كتعرفش بان، شوف الضغط، شوف راه ما كتعرف، راه ضغط، راه كاين ضغط، راه ضغط كبير على ال président وعلى البوصيري، راه ضغط كبير. علاش كنقول لك ضغط كبير؟ ضغط نتائج وكاين المشكل المادي. ما كاينش فلوس، لا فلوس. Exactement. الضغط، حيت دابا بودريقه واش غيقدر يدخل terrain الرجاء؟ لا، واش دابا من الباب من ال gardien، ارى ليا ارى ارى. واش انت كتظن بان، شوف، انت لا كتظن بان الوداد دات ذاك العام championnat وهذا العام غادي دي ال championnat؟ الوداد الحاج امتى داو ال championnat؟ راه مين سدوا عليهم وحلوا مشاكل.